تفتكر ربنا رزقهم بمخين وانت بمخ واحد؟ تفتكر هم الاذكياء وانت الاقل منهم؟ وتفتكر انت بس اللي بتنسى بسرعه وهم لا؟ ده الكلام اللي دار بيني وبين نفسي وانا طالب في ثانويه عامه يجي من 12 13 سنه كده، وانا متازم جدا من ماده الرياضيات، الماده اللي حرفيا كانت بتجيني في كوابيس ومش لاقي لها اي حلول وبنجح فيها بالعافيه وبالحظ. فاكر لحد دلوقتي نقطه التحول من شخص كارهها ومش قابلها لشخص تعمق فيها وحبها واصبحت مجال دراسته. عارف كانت ايه هي نقطه التحول؟ نقطه التحول كانت هي المواجهه والاعتراف والتصديق ان ربنا ما خلقهمش بمخين وانا بمخ واحد، وان مش هم الاذكياء وانا الاقل منهم، وان مش انا بس اللي بنسى بسرعه. من هنا كانت البدايه مش هتيجي الا من جواك، مش هتيجي الا لما تتخلص من الحواجز النفسيه وتبدا تواجه مخاوفك. فاكر برضو وانا في اولى ثانوي بالتحديد لما طلعت الدور تاني كيمياء، وكتير حواليا من المقربين ليا قالوا لي ونصحوني ان انا ما ادخلش علمي وانه صعب عليا، بس ما اهتمتش ليهم وخليت كلامهم دافع ليا ان انا اكون احسن واثبت لهم ان كلامهم مش صح. وبالمناسبه ربنا كرمني في الاخر ان انا انقص درجه واحده في امتحان الكيمياء في الثانويه العامه. لو هنقعد نشتكي ونستلذ بالشكوى والصياح مش هنوصل لحاجه، ولو استسلمت وما حاولتش وهربت اكيد برضه مش هتوصل لحاجه. اتعود انك تواجه اللي تعبك مره واثنين وثلاثه وتستمر وتثابر في مواجهته، وصدقني المواجهه والاستمرار في المواجهه بيولد الخبره، ومن بعدها اللي تعبك مش هيتعبك تاني. افتكر كويس المواجهة والاستمرار في المواجهة حاجة اتعلمتها في الحياة، وهي ان مفيش حاجة صعبة. طالما شخص قدر يعمل حاجة معينة يبقى انت كمان تقدر تعملها، مش شرط من اول مرة، الطبيعي اصلا انه ما يكونش من اول مرة. كل مرة هتحاول فيها صدقني اكيد هتضيف لك حاجة، وبعد كم المحاولات ولما توصل مش هتكون بس وصلت، ده انت كمان هتقدر تفنن وتبدع من خبرتك اللي هتكون وصلت لها من المحاولات اللي انت وصفتها بالفشل. من فضلك واجه وما تهربش، لان اسهل حاجة هي الهروب. وعامة الهروب والتذمر واختلاق الاعذار والتمارض هيجعل منك شخص بلا قيمة، وهتبقى في الغالب صفر على الشمال.